بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام البنات، شوفوا اليوم عندنا واحد البوراك ساهل وبنين روعة، بوراك بلا وراقي تاع البوراك. شوفوا كيف يجي مقرمش ويجي ما شاء الله. شوفوا لهنا دوك نعتلكم كيفاش يجي، دوك نقسم لكم. هنايا درتو مع حريره، درتو لهنا مع الحريره كما شفتوا. دوكا شوفوا لهنا الحريره تاعنا كيفاش جاتني ما شاء الله. اللي حبت الوصفة كاينه في قناتي، ودوك نقسم لكم حبه تاع البوراك تشوفوها كيفاش جات. شوفوا شفتوا كيفاش العجينة جات هشه والحشو جا بنه ما نحكي لكمش. شوفوا كيفاه راه، شفتوا كيفاه راه مع الهريسه واحد البنه روعه. لهنا واش عندنا العجينة لهنا تاعي. شوفوا كيف هنايا خامره. normalement قبل ما نحطها تخمر ندير لكم فيديو. انا على الاول ما درتش صراحة، ما كنتش رايحة نديرو، من بعد وليت درت العجينة. واش درت فيها؟ هنا عندي سميد رطب خلاص. درت كاس ونص سميد رطب وكاس ونص ماء، كاس ماء ونص حليب. حطيتهم تما ومغرفه كبيرة تاع خميره، خليتهم ومغرفه سكر، خلطتهم وخليتهم خمروا طلعوا كما شفتوا. وجبت درت تما كي خمروا كملت نشفت بالفارينه ودرت الملح وحوالي 3 مغارف زيت، وزدت معاهم نص sachet تاع خميره تاع الحلوى. الخميره هذه تاع الكاطو نديروها كمحسن. ومن بعد لميت الفرينة تاعي، لميت العجين تاعي، عفوا لميت العجين تاعي مليح. ومن بعد شوفوا لهنا العجين تاعنا ما يجيش كيما نقولوا، ما يجيش يلصق في اليد، ما يجيش طري وما يجيش يابس، يجي يحاكم روحو باه كي نحلوه يجينا ساهل. والحشو تاعي لهنا شوفوا لهنا واش درت. طرف سكالوب قطعته مربعات صغار، وحبه بصله ثاني قطعتها، حبه زروديه رابيتها وقطعت فيها ثوم، وقليت كلش مع بعض، وقطعت الزيتون كما شفتوا، وطيبت كلش مع بعض، قليته مع بعض. ورحيت البطاطا شرشمتها، رحيتها داويتها، درت لها شوية فلفل كحل، شوية تاع ثوم وشوية تاع زبدة، وكما نقولوا هرستها بالفرشيطه برك. دوكا شوفوا العجين تاعي نحلو، ندردر الفرينة ونحلو رقيق مرة رقيقه، نحلها رقيقه العجينة تاعي نرققها على قد ما نقدر، وندير فيها الحشو. شوفوا ها الحشو، درت بطاطا كما شفتوا، الحشو تاع البوراك عادي، بطاطا مشرشمه مع هذيك الخضر اللي طيبناها في المقله والفرماج، ونلهوتو كما راكم تشوفوا لهنا. ها هو لهوتو، شوفوا ها هو شفتوا كيفاه، ها لهوتو وحطيتو يتقلى. دوكا هذا هو البوراك تاعي كما شفتوه، ساهل ماهل، العجينة تاعو ساهله. يسمى نديروها تخمر ونعاودو نلموها، ولا هنا كي نجيو نقليوها نحلو طول ونقليو، ما نستناوش حتى نخليوهمش يخمروا باش يجيو مقرمشين. ولا هنا هذا هو، شوفوا لهنا البوراك تاعنا كما راكم تشوفوا لهنايا، درتو مع الشربه كما شفتوه. ونقول لكم البنات اللي راكم معانا جدد مرحبا بكم، وماذا بكم ديروا لي اشتراك اللي مازلتم ما درتوش اشتراك، فضلا وليس امرا.